صباحكم باهي ونهاركم زاهي. السلام عليكم البنات، الصلاة والسلام على رسول الله. خياتي، اليوم رايح ندير خبز التورتيلا بطريقة جديدة. اوريك الخبز تاع التورتيلا خياتي، شريته هكا من النوعية الجيدة ورخيص ب25,000. هاوليك دوكا هذا رايح نديروه قبل côté. دوكا رايح ندير الحشوة. الحشوة واش فيها؟ عندي شوية courgette مسكرفج، شوية زرودية مسكرفجة، شوية بصلة خضراء مسكرفجة، وعندي شوية تاع فلفل واسمو تاع فلفل حلو خضر. دوكا رايح نتبل، ندير قبل الزيت ورايح ندير الملح، ورايح ندير ثاني فلفل كحل. هاوليك دوكا خياتي ندير كلش فوق النار ونخليه يتقلع على غرضو حتى يذبل. اللي عندها الدجاج خياتي تزيد الدجاج، الا ما عندكمش اكتفيو بهذا الخضروات ونديروا معاهم فرماج. خياتي انا ما نديرش الدجاج اليوم. دوكا خياتي entre-temps طيب الحشوه تاعي، انا عندي هذا ال moule رايح نديرهم هكا فيهم هكا على هذا الشكل. دوكا عندي هذا ال moule واسمو هذا القطاعه تاع الصابلي، هو كبير شوية ما نديروش بهذاك الصغير. هنايا درت زوج اوراق هكا على ضربه، ورايح نبدا نشكل هكا، نقطع برك بالعقل حتى يخرج لنا هذاك الشكل. هاوليك الشكل تاعهم كيفاش يجي. Bien sûr خياتي كنقطعهم نديرهم داخل ال sac بلاستيكي هكا ما ينشفوش معانا. نقطعوهم برك بالعقل هكا باش ما يتقطعوش معانا. هاوليك الشكل تاعه، هاوليك. دوك رايح نكمل هكا نديروهم في شهر رمضان خير ما نديرو كل يوم البورك. شوية خضرة وشوية فخوماج، هاليك جوزنا مع شوية تاع الشربه ولا الحريره. املك هذيك الشكل تاعهم اللي كي تشوفوها ما تقطعتش عاودوا لها. دوك انا خياتي انا نكمل نقطعهم كامل حتى نسلك. Bien sûr كيما قلت لكم رايح نديرهم في sac بلاستيكي هكا ما ينشفوش معانا، نديرهم داخل هذاك ال sac le temps طيب الحشوه تاعنا على هذا الشكل، نخلوهم هكذا côté. دوكا هنا خياتي هذيك الحشوه تاعنا راهي تشربت. Bien sûr درت لها انا اضافه خفيفة، درت لها الشرائح تاع الزيتون هذاك الاخضر. دوكا نطفي عليها خياتي نخليوها تبرد. ودوكا هنا خياتي بعد ما بردت الحشوه هايليك، دوكا رايح نبدا نشكلهم معاكم. دوكا رايح ناخذ قبل هذاك ال moule، رايح ندهنو هكا بشوية تاع الزيت، وال four خياتي هو مشعول على 180 درجة. ودوكا نبدا نعمرهم. رايح ناخذ هذوك امريك، رايح ندخلهم هكا. نزير باش يعطينا هذاك الشكل، يجينا هذاك الشكل تاعو شباب على هذا الشكل. وكنعمر بالحشوه. هاوليك ساهلين ماهلين اخياتي، ديروهم في قفة. دوكا كي ندخلهم هكا كما قلت لكم نزير باش يعطينا هذاك الشكل تاع القاعدة. هاوليك خياتي les mini quiches تاعنا باوراق بخبز التورتيلا. هكا نزير هكا مليح ونعمر. ما كاش ما اسهل من هذه خياتي. دوكا هنا خياتي عندي شوية تاع الاخر فروماج تاع شيدور، دوكا رايح نرابيه bien sûr باش نديرو من الفوق. نرابي قسمه ندير من الفوق هكا puisque كلشي طايب، juste يتحمر ويذوب هذاك الفروماج. ودوكا نبدا ندير هكا شوية من الفوق باش يعطينا هذاك المنظر الشباب. هاوليك الشكل تاعهم خياتي. دوكا ندخلهم الكوشة باش juste يذوب هذاك الفروماج. نرجع لكم دوكا خياتي. هاوليك الشكل تاعهم بعد ما تحمروا. هاي نرفد وحده معاكم مازالهم سخونين. هايليك كيفاش جات، هايليك. وكنقسم هذه معاكم تشوفوها كيفاش دايرة للداخل. هايليك هاوليك الشكل تاعها. دوكا خياتي نتلاقاو في صحن التقديم. دوكا خياتي هاوليك الشكل تاعهم بعد ما نحيتهم كامل. دوكا رايح ندير لهم تزيين بسيط. التزيين واش فيها، عندي اوراق تاع النعناع نحطها هكا في الوسط باش يعطينا هذاك المنظر الشباب، وعندي حبه زيتون اسود نديرو هكذا. هاوليك الشكل تاعهم. دوكا رايح نكمل خياتي.